ربع ليرة التي عرضت في موقع تركي بسعر 116 ألف دولار أمريكي. طبعا لربما أنه هذا الموقع أو هذا الشخص مثل ضربة حظ حاطط هذا السعر أو ما بيعرف قيمته، لأنه في عملات أقدم من ذلك وتكون سعرها أقل من هيك. 5 مليون ليرة تركية هي رقم جدا كبير. للتوضيح بس، العنوان أو الرقم الموجود طبعا بس الصورة تبع الموقع هذا اللي عارض العملة السورية من سنة 1979، هي الربع ليرة سورية. وربما تكونوا أنتم من أصحاب الملايين، ولكن كيف؟ أنا لا أستطيع أنه أعرض لكم إياهم أو شيء، ولكن هو الموقع أو الشخص اللي عم ينشر العملات نشر هذا الشيء، ربما هو غير داري بما يعني قيمة العملة، أو عم يضربها حظ، فممكن تصيب ممكن ما تصيب. يعني مو أنه كل شخص لديه ربع ليرة أو قرش تسوى تسوى 116 ألف دولار، أكيد لا. الله يبارك لكم، وإن شاء الله لو في أي أخبار جديدة أكيد حشارككم. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. Thank you everyone, share and like. على خلف، إلى اللقاء.